خاوتي حبابي guys العزاز، الحباب العزاز، الخاوه، كلش. Normalement سمعتوا بالتريكوات ولا لا؟ لا سمعتوا ب les t-shirts؟ Anime girl فجيرة، stop reading my shirt، cuties cuties، best of them all، ليون t-shirt. Premièrement جيت نشكر، تحياتي لجميع واحد supporta la cause هذيا، بارطاجاو بزاف في الانستغرام، كاين يحطوا في story اللي بارطاجاو كدا، وكاين تاني اللي كومونداو قدامنا لهيك. الله يحفظكم خاوتي العزاز، ça fait vraiment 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 plaisir و ça me pousse بلي نزيد ندير عفايس واحد اخرين، des designs واحد اخرين، تخنتيش واحد اخر، و plus tard تفهموا beaucoup de choses. Donc دوكا نروحو direct ل ROM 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 تاع اليوم، ROM ROM ROM، let's go. Rum, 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 rum. Your best memes حطهم from of memes. كل جمعة يجمع نشوف best of these، نشوف best of these، نشوف best of these. Okay. Rum, rum. Memes تاع اليوم راهم اني حاسب بلي حيكونوا حاجة شابه. مين تاكتيفي 100 دينار باش تتفرج فيديو reaction ROM، من بعد تشوف ال post. الياس عماري، no ROM today، I'm sorry، tomorrow ان شاء الله تكون. لو كان غير شريت هاد اللاع وخلاص. Nice one هزيم الرعب، nice one، parce que شغل prévu نديرها بالجمعة ودرتها اليوم السبت، désolé. منين تاكتيفي 100 دينار باش تفق خلاص خطراتك في خطراتك قاعدش تبدلي في تصاور No, just one meme. When you see your girl without makeup. Mother. شوف العباد نفهمهم، بصح انا my girl is gorgeous without makeup. خو yes، كما يقولوا unfortunately ما نقدرش نوريها لكم parce que الحرمة، راك شايف، استحي احشم باش يطبق. يطبق طبق. Memes memes 1998 2018، cheating في 1998 يسيبوا la marque تاع ال lipstick في حوايجك كدا. في 2018 يسيبوا la marque تاع les sourcils مرسومين في حوايجك. Nice one girls، nice one، يعطيكم الصحة، الجيل الجديد الصاعد. Façon ماشي 2018، تقدر تقول 2010 وطلع. هذا الشخص علمنا الراب. No no no، c'est bon، هنا تحبس الميم خلاص. محمد صلاح يخرج لسانه للعرب كي يبين لهم أنه صائم في غير رمضان. جهشتني بالبكاء يا فخر العرب. Okay، محمد صلاح memes need to stop vraiment. عندما تكون جالسا مع زوجتك وتحكي لها مغامراتك في الصغر حتى تأتي أمك وتقول تعقل منين كنت تبول على روحك في الصيام. لماذا هذا الكره يا أماه؟ I don't feel it، مانيش نحس بها الميم هذه انا، no sorry. نفترض انك تريد بيع هاتفك وتكتب نبيع برك، راح ياتي ذلك الشخص اللي يقول لك تبرز ولا ما ياتي؟ راح يجي bien sûr راح يجي. Nice one، nice. Your friend when he posts a status in big group and watch any. Okay، هزيم الرعب خدم memes بالعربية، الله يحفظ لك كاع واش تملك. Memes بالعربية s'il te plaît. Your English شغل literally 9 year old. ها نروح نمرض شوية في طوكيو ونجي. Memes posté par monsieur حقو هدايا، مسيو حقو هدايا c'est un grand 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 fan تاع الجابون. يعني حاب نقول لك ما قستهاش خويا حقو، بصح انت صاحبي راك شايف كيفاش. Sorry. عندما اخبر جوجل انني اعرف شخص يملك اخلاق اكثر من محمد صلاح في هذا القرن. لا لا ما تحشيليش. شفت هزيم الرعب كي تخدم ميم بالعربية، كي تخدم memes بالعربية تقيسها، كي تخدم memes ب anglais you just look stupid. What the لا. لا man، شوفي reaction. No yeah guys, I'm straight. I'm straighter than the pole your mom dances on. الأدبي كيف يتخيل مؤتمر الصومام؟ Really, nigga? ولا مين post reaction instead of meme review. كي تكون حاط فيلمي فيديو تاع تريكوات مع لامين، بدات فيلمي على اما design نحكي الاول كادري مليح لامين، ومن بعد يقول لك ما دير والو انا نهضر، ما لا نروح. ما صاحب الفيديو هذيك تاع l'annonce. I'm so sorry حقو، I'm so sorry. درت لكم عفسه جديدة اخوتي العزاز باش نتقربوا، ماشي هيك شغل واش هكا لامين trying for 6، ولا نترجمها لكم بالعربية. لامين يحاول لمدة 6 أشهر باش يجيب featuring مع عادل سويزي. وحتى لدوكا عادل سويزي ما ريبونداش. Bon في الحق ريبوندا. مراد اوديا يسقسي عادل على featuring، وعادل ياكسبتي ويروح في نهار واحد يديروها في قل من 24 ساعه. لامين be like يتسمى انا ماشي بنادم انايا، يتسمى انايا ماشي مليح انايا، يتسمى انا ماشي بنادم. هيلا هيلا عجبتني هذه. المشاكسين انتو طيحوها بيا. لو كانت صورة لميسي او رونالدو لجمعت الاف اللايكات، لكنها صورة محمد صلاح وهو يحمل الكرة لانها لا تستطيع المشي. الله على اخلاقك يا فخر العرب، الله على اخلاقك يا فخر العرب. محمد صلاح، محمد صلاح help the tree to be straight. محمد صلاح égal manners. هذه مرة بديرها بالعربية، كان درتها بالعربية كانت تضحك. كي يدز لك okay، كي يبعث لك واحد message ويقول لك ان لم ترسلها ل 40 شخص ستموت، انت be like the fuck، ياك رانا في 2019. والله العظيم ما بك هاد الايام ما يلحقوني les messages دوك تاع ان لم تنشرها فاعلم ان الشيطان منعك وسوف تموت خلال 10 ايام. ما بايش انا كيف. Oh God، oh God damn it، oh God damn it. لا sérieux رانا في 2019 وفي النيران في 2900 When my computer freezes, me, my keyboard. Oh, not this computer. بالك اللي قبله not this computer، نخاف عليه هدايا نحن عليه. When I want to see reaction and Lamin do review. What the hell is this? يا المشاكسين انتو علاش تحبوا ال reactions اكثر من les reviews؟ يعني ايه دا علاه؟ يعني ما قري réaction هي نقعد نشوف غنية من بعد وهذيك هي. نكراشي في روحي ولا كيفاش؟ يعني ايه ده، يعني ايه ده. دولة listening to الشعب داير casque شي même pas فودني. شابة nice one اسامة. هيلا محمد صلاح يتبرع بشعر صدره الجزائريين ما عندهمش الزهر. الله على اخلاقك يا ابو صلاح. okay ما قستهاش. محمد صلاح يحمل صديقه كي لا يسحق الحشائش في الملعب لأنها كائنات حية. الله على أخلاقك يا أبو مكة. محمد صلاح memes need to stop. يجب أن تتوقف ال memes على محمد صلاح على خاطر خرجت out of control. محمد صلاح لم يتكلم على ال memes اللي خرجت على نفسه لأنه طيب القلب. الله على أخلاقك يا محمد صلاح. When the God ماشي the God send the ugliest ex back to your life blind. Blind. ايه يا خرجت Blind قبل ما يخرج Bird Box. Futuristic شريك. Okay نكملوا حلقة تاع اليوم ب the best meme تاع اليوم. Thief سراق، جوز جعيبة طاحوا عليه بالضرب. Murderer قتال، جوز جعيبة طاحوا عليه بالضرب. He post جيلالي shit in Rome. جاو بزاف الغاشي كاع طاح عليه بالضرب. Nice. ROM Realm of Memes. لمين راح يقول لكم out، بصح قبل ما نروح خوتي العزاز حبيت نخبركم بواحد العفسيس. يا ربي هكذا هكذا. T-shirts available in my shop Redmin Shop. Lien في la description تاع الفيسبوك Redmin Shop والانستغرام Redmin Shop. Merci beaucoup الجميع. واحد درنا pub وساندنا ب les stories في انستغرام وكانت العباد لي كومونداو. الله يحفظكم خاوتي العزاز، وكي يلحقوكم تريكوات ما تنساوش تتصوروا بهم وتبعتوا لي la page تاعي لامينا ماغي. تشاو، نتلاقاو نهار الجمعه ان شاء الله.